عسلامة، شنحوالكم البنات؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا في خير ونعمة وصحة وعافية الناس الكل يا ربي. توحشتكم برشا برشا برشا، عندي مدايدة غايبة عليكم. هاني رجعت لكم فيديو مزيان على الاخر، فيه recette بنينة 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 والكلنا نحبوها وساهلة على الاخر. او اعطيتها لكم توا، كان هكا عملوها في ال week-end، فطور والا عشاء، تحضر فيسع فيسع والبنة مضمونة. نحبكم برشا، نستنى دعمكم، كومنتاريتكم وبالجامات، وكان ما زلتم مشتركتوش تشتركوا. نبدا مع بعضنا باش نعمل مع بعضنا البنات الملفوف. وباش نبداو بالطبيعة بالخبز اللي هو spécial، خبز ملفوف ساهل على الاخر. اول حاجة هوني خديت صحفه فرينه، خديت صحفه سميد ارتب، السميد العادي متاع الملاوي متاعنا، خديت مغرفه صغيرة ملح واربع مغارف كبار زيت نباتي وكاس ماء دافي شوية باش نلم بيه الخليط متاعي. بالطبيعة نزيد الماء كان نستحق. donc اول حاجة خديت صبيت الفرينة والسميد، هو راهو يجي فرينه وسميد يجيكم بنين على الاخر. نحط الملح، لا فيه خميره لا حتى شيء، ساهل على الاخر. واربع مغارف زيت، ما تكثروش برشا من الزيت البنات باش ما يجيكمش ياسر مبسس ويجيكم مزيت. حطيت اربع مغارف زيت باش نبسس الخليط نتاعي هكا، نلمو هكا لمين، ومن بعد نبدا نزيد في الماء نتاعي بشوية بشوية. ماء عادي راهو دافي والا بارد ما يقلقش، اما انا نحب ديما نعمل خبز بالماء الدافي سواء فيها خميره والا لا. donc باش نبدا نصب في الماء بشوية بشوية حتى لين تتلم لي العجينة متاعي ونتحصل على يعني العجينة متاعي ملمومه. بالطبيعة راني زدت الماء خاطر هذيك شوية، تعرفوا اللي السميد يشرب على الاخر. donc البنات هكا شفتوا الطريقة ساهله على الاخر، بالحق خبز ياسر ياسر بنين. نجموا تعملوا كمية كبيرة وتخبيوه في الفريجيدير، وديما هكا كل ما تحبوا تعملوا ساندويتش تجبدوا وتعملوا، راهو يقعد معاكم ويصبر بالكدا. donc هاكا البنات كيما قاعدين تشوفوا نزيد في الماء بشوية بشوية، وكان حسيتوا روحكم زدتوا ياسر ماء والعجينه هكا ولات لكم ياسر جارية، زيدوا شوية سميد والا فرينه، ما راهو ما توليش جارية خاطر السميد يشرب ياسر الماء. كملت لميتها، نحيتها من الصحفه وحطيتها على الرخامه، وباش نعطيها عجنه مليح مليح مليح، تعجنوها بالكدا حتى لين تولي طرية و souple. donc هوني هاكا بعد ما قديتها عجنتها بالكدا، باش ناخذ طبايق ندهنو بالزيت ونقسم العجينة متاعي الكويرات. نتوما قداش تحبوا الكبر نتاع الخبزة نتاعكم، كبيرة والا صغيرة. ما انا ننصحكم اعملوها خبزه كبيرة باش من بعد كي تعملوا ساندويتش تجيكم الخبزة هكا كبيرة وتحطوا فيها ال farce اللي تحبوا عليه. هكا هاو البنات هوني هاكا حطيتهم، دهنوا بالزيت باش ما يلصق لكمش، وادهنوا الوجه نتاع الكعبوره الكبيرة هذيك نتاع الخبز نتاعنا باش ما تعملوناش اكل قشرة، ونخليها ترتاح نصيف ساعة. نتوما والوقت اللي تحبوا، حتى ساعة راه ما يقلقش. انا خليتها نصيف ساعة le temps هكا حضرت ال farce نتاعي هكا juste شوية يعني ترتاح، باش من بعد كي نحلوها تطاوعنا في الحلين. طبيكا بالزيت نبدا نحل فيها، لا قلقال لا حتى شي، بيديكم هكايا تحلوها وكهو، يعني juste حاجة بركة اعملوها جويده باش تجيكم الخبزة رهيفه ما تجيكمش مرسه. اهو البنات تشوفوا كيفاش لا تتقطع لنا لا حتى شي، خاطر ارتاحت وتعجنت بالكدا، شفتوها كيفاش. ومن بعد تاخذوا حاجة كبيرة تبقى عندكم، والا سواء فخار والا اي حاجة، ولا اللي تعملوا عليه الملاوي الطاجين هذاك. انا عملت في قليه كبيرة نحطها تبدا تعمل في اللامبيل، شفتوها كيفاش هاكا نتفقدها ديما شوية من اللوطه، وبعد راهو فيسع فيسع نقلبها ونبدا ندور فيها من الشيرات الكل حتى لين تطيب لي من الشيرات نتاعها الكل. سهلة على الاخر والله، صدقوني ما تاخذلكمش وقت جملة، والخبز ياسر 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 بنين، يجيكم طري يهبل والله، خير حتى من الملفوف اللي يتباع البرا صدقوني. انا راني ما كليتوش الملفوف البرا، كليه راجلي برشا مرات وكي ذاق قال لي ال pâte اللي عملتها انتي ابن واطرى من اللي تتعمل البرا. بالحق والله تحفونا على الاخر، انا عجبتني ال recette نتاع الخبز. هاكا بنفس الطريقة ناخذ الكعبوره اللي عملتها نحلها بالزيت رهيفه ونحطها على القلايه متاعي، ما تقاويوش برشا في الغاز باش ما تتحرق لكمش. هاكا دوب تحطوها تشوفوا كيفاش تبدا تتنفخ معاكم. تخليوها شوية وتقلبوها فيسع فيسع. لازمكم تقعدوا واقفين عليها الخبزة كتيب لا تتحرق لكم، خاطر جويده وتتحرق فيسع. هاكا شفتوا كيفاش دوب ما تشد روحها هكا شوية نقلبها. حاسيلو هكا قعدت ورجعت لكم رجعت لكم ب recette بنينه، حبيت نودكم بها خاطر بالحق انا عجبتني، قلت علاش ليه ما شاركهاش مع البنات، surtout انا عندي مدايده غايبة هكا. يعني رجعت لكم ان شاء الله، هاو جاي رمضان تو نرجعوا مع بعضنا كالعادة في الريسيتات وفي الفيديوهات نتاعنا. بركة نتوما نوروني بالكومنتاريات نتاعكم، بالحق توحشتكم وتوحشت كلامكم والكومنتاريات والفيديوهات. الحمد لله راني لاباس والكل، الغيبة نتاعي ما عندهاش سبب، mais هكا شوية بخل على شوية هكا لهوه بالصغار، ماكم تعرفوا. الحمد لله وكها. هاكا حبيت نوريكم par détail كيفاش يطيب الخبز، ما تخافوش منه، وكي تنفخلكم راهو يعني ال pâte باش تجيكم تحفونا برشا، يعني ال pâte تعجنت بالكدا وارتاحت بالكدا وال pâte ناجحة. هكا هاو حاسيلو البنات، كملت الكمية نتاع الخبز نتاعي الكل. بالطبيعة نتوما والكميه نتاعكم تنجموا راهو كي نتوما يعني الافراد نتاع العائلة نتاعكم شوية تنقصوا في الكمية السميد والفارينه، كي تحبوا بزيت كثروا اعملوا ال double. سامحوني، نجموا تعملوا كي نتوما عائلة كبيرة تعملوا صحفتين سميد وصحفتين فارينه، 5 ولا 6 مغارف زيت ومغرفه ملح، وكنتوما عينكم ميزانكم. تعملوا كمية كبيرة كما قلت لكم، تحطوها في الساشيات وتحطوها يعني في congélateur، والا كي نتوما تحبوا نتاع نهايرين 3 حتى في الفريجيدير لوطه ما يصير له حتى شيء. خبز روعه روعه روعه. وكان بعدو زيد شوية على الزيوت وعلى الملاوي وكل، يقعد هذا هكا صحي شوية على الملاوي. هكا هوني كملت الكمية متاعي. بطبيعة الكعبة اللي تطيب نخليها نغطيها بالمنديله ونحطها في sachet باش ترجع عليها سخانتها وتترى. شوفوا البنات ما شاء الله الخبز كيفاش، قد ما نحكي لكم على البنه نتاعو وقد ما نحكي لكم على التراوه ما تصدقونيش، راهو بنين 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 ما شاء الله. شوفوا الكعبات زاد اللي جاوني تبارك الله، نودكم ومشاهيكم بالحق ما في حتى شيء اعملوه سهل على الاخر. شوفوا الكعيبه قداش طرية البنات، لا تتقطع معايا لا حتى شيء. شوف والله يهبل يهبل يهبل، وباي farce تحطوا فيه يجيكم عسل. هاكا déjà انا عملنا وقتها منه العشاء، والباقي خبيته في الفريجيدير، وكل يوم نعملوا منه ساندويتشات، يجيكم حتى ساندويتشات حلوة، يجيكم بالشوكولاته للصغار. شوفوا تبارك الله ما شاء الله. وتوا باش نتعديو نعملوا الساندويتشات نتاعنا. بالطبيعة البنات ال farce نتوما تختاروا شنو تحبوا الموجود عندكم. انا هوني حطيت شوية laitue، شوية بصل اخضر، هريسه، طن، موتزاريلا عربي، omelette، jambon وجبن slice، وهذيك مايونيز عملته انا في الدار. مشاركة معاكم déjà الوصفة ساهله على الاخر ويجيكم بنين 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 على الاخر ويصبر. ادخلوا تلقاوها في القناة. حطيت هوني هريسه، حطيت مايونيز باش نحط هذيك الكل. الاومليت راني عملتها خاطر راجلي قال لي برا يعملوه بال omelette، sinon انا ما نحبش يعني ما نحبهاش. هكا كيما قلت لكم تنجموا تحطوا اللي تحبوا، تنجموا تعملوا بسكالوب، تنجموا تعملوا شاورما، تنجموا تعملوا اللي يجي في بالكم، حاسيلو يجيكم بنين ويمشي كما قلت لكم احلو ملح. يعني جربتوا حتى الخبز هذيك فطرت به الصباح، ياسر ياسر بنين. والخضره اللي عندكم بالطبيعة تحطوها، وهكا بالحق يعني حتى الصغيرات ما ياكلوش سلايط وكل حاجات، ويحبوا هكا الفريت ويحبوا ساندويتشات، نجموا تغشوهم تحطوا لهم اي حاجة من داخل ياكلوها. وبالطبيعه بعد ما تسكروا الساندويتش نتاعكم، كان عندكم l'appareil ديك الماكينة نتاع البانيني تحطوها، يزيدك الجبن من داخل يذوب، sinon هكا على القليه زاده تعطيكم نتيجة بنينه. وهكا ساندويتشات نتاعي حضروا باش نوريكم من داخل كيفاش مشخشخين، كيفاش يشهيو، يعملوا 66 كيف. تبارك الله ساندويتش جي كبير، خاطر قلت لكم الخبزة اعملوها كبيرة باش يجيكم ساندويتش كبير. شوفوا ما شاء الله، نودكم وما نشهيكم يا البنات، بالحق راهو بنين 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 على الاخر. وصفه ناجحة 100%، ان شاء الله تجربوها وان شاء الله تعجبكم. وكان جربتوها وكما تنسيوش تكتبوا لي commentaire. Déjà يلزمكم تكتبوا لي commentaire، خاطر توحشتكم برشا وتوحشت الكومنتارات نتاعكم المزيانه. ان شاء الله يا ربي recette اليوم عجبتكم، ان شاء الله فيديو اليوم عجبكم. نحبكم برشا برشا، نرجع لكم ان شاء الله على قريب بجديد. خليكم توا في ضمان ربي وبسلامه.